بدي اقول لكم شغلة، أنا كتير خايف. أنا كتير خايف، ما بعرف شو بدي لكم، بس أنا كتير خايف. بتعرفوا ليش؟ شوفوا هاي عم تتحرك، شايفين؟ أوه تحركت، أوه أوه تحركت. أنا كتير خايف، أنا شو بدي ساوي؟ أنا كتير خايف، أنا كتير خايف، أوه أنا خايف خايف. أوه شو لازم ساوي أنا؟ أنا خايف، أنا خايف، أنا خايف، أنا بخاف، أنا بخاف، إيه أنا بخاف، لأنه هي هيك عم بتطير هيك لحالها، وأنا ما بعرف ليش هيك عم خاف منها. أها أنا لما عم بكبس هي، أنا عم بكبس هي عم بتطير هي. أنا ما عاد خايف، أنا ما عاد خايف، يا أنا ما عاد خايف. إيه بس نحن فينا نخاف، معلش نخاف. صح، نحن معلش نخاف، لأنه الخوف هو شي طبيعي، صح؟ شو يعني شي طبيعي؟ يعني نحن منضحك ومنخاف ومنزعل ومناكل، وكل هدول الاشياء هو شي منيح. كمان بيقولوا علي كل رفقاتي انه انا بخاف من اي شغلة، بس انا لما بخاف معناتها انا بفكر. صح، لهيك انا رح اعطيكم الحل اللي كتير حلو. لما انتو تخافوا او حدا يخوفكن، فينكن تقولوا لبابا او ماما او للكبار يلي حواليكن انا خايف، وهني رح يحضنوكن. الخوف مو يعني شي انت سيء، لا، الخوف شعور طبيعي. انت شاطر وانت شاطرة، برافو. وهلأ خلونا نروح على فقرة حرف العربي، يلا. ما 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 خروف. خروف. ما حرف الخاء، خ خ خ خاء، حرف الخاء. قولوا معي، خاء. جيد. خروف. جيد. حرف الخاء. جيد، برافو. خروف. جيد. خاء خاء خ خ خ خ، برافو. خاء، حرف الخاء، حرف كل رفقاتي لما بيخافوا بصير بيقولوا ها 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 انت كتير بتخاف، بس اليوم انا تعلمت انا لما بخاف معناتها انا بفكر وبحاول اني اكون بامان. واو. انا هلا كمان خفت. هلا صار وقت الوداع، bye bye. لا من هون، من وين بدي اروح؟ من هون ولا من هون؟ من هون. bye bye.